أنتم الكرماء جاري في عرق النسب أطهر وأزكى دماء أنتم الكرماء نعم جاري النسب أطهر وأزكى دماء أبوكم الإمام علي نعم فارس ومفتي قضاء وأمكم البتول فاطمة الزهراء أما الحسن والحسين سلالة الشهداء ضحوا في سبيل الله يا هناهم لما سال دماهم وهم عند الكريم أحياء بفتى الفتيان سيدنا علي كريم الوجه وبابه بالحسنين وفضلهما نال الرضا من ربي بأهل البيت وعزهم ارضى علينا بجدهم بفتى الفتيان سيدنا علي كريم الوجه وبابه الله بفاطمة بنت النبي
زهراء البيت وعترته بالحسنين وفضله ما نال الرضا من ربي فضله ما نال الرضا من ربي بزينب أم الحنان تحمي الضيوف وتكرمهم حسنين وفضله ما نال الرضا من ربي ما حبكم على البيت
أحبكم يا أهل البيت إلا سفينتنا إلا سفينتنا التي تسري إلى الفردوس في أنواركم على البيت يا سادة يا أهل السيادة ما حبكم إلا سفينتنا التي تسري إلى الفردوس في أنواركم أنا هتفت في كل المحافل ذاكرا على البيت وما نسيت الصحابة هتفت في كل المحافل هتفت في كل المحافل ذاكرا على البيت وما نسيت الصحابة سادتي أبو بكر وعمر وعثمان وعلي نعم هتفت في كل المحافل ذاكرا على البيت وما نسيت الصحابة سادتي سادتي أبو بكر وعمر وعثمان وعلي يا آل البيت يا سادتي يا بنو هاشم يا آل نبوت يا رجال الله يا أهل الحضرة الله أسمى الله أسمى في الكتاب عليكم ماذا أقول ماذا أقول من المديح وأنشد الله أثنى الله أثنى في الكتاب على
إليكم ماذا أقول ماذا أقول من المديح وأنشد ماذا أقول ماذا أقول من المديح وأنشد ماذا أقول ماذا أقول من المديح وأنشد يكفيكم يا آل البيت مدح الكتاب مفصلا جبريل يتلو جبريل يتلو والنبي يرحب جبريل يتلو جبريل يتلو والنبي يرحب إن كنت في شك فعندك معشر كشفوا الحجاب كشفوا الحجاب لحالهم تتعجبوا سلهم وخذ عنهم حديثا صادقا يهديك ربي سامعا يتطلب